السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك الفيديو اللي سبق شفنا لو غرافسات نيفو 1. في هاد لاسيونس ان شاء الله غادي نشوفو لو غرافسات نيفو 2. دونك لو غرافسات نيفو 2 سي لا ميم شوز كو لو غرافسات نيفو 1. غير هي كاين يكون عندنا نورمالمون دي فراز غادي نشونجيوهم نخدمو بدي زابريفياسيون، لأنه نورمالمون غرافسات نيفو 1 ما عندوش شي علاقة مع لي سبيسيفيكاسيون تكنيك، يعني ما كتكونش عارف باش غتخدم، واش بفيرا واش بموتور واش بدي كابتور، لي كابتور اللي غتخدم بهم كي دايرين، المهم كتكون عارف والو على التكنيك. بالنسبه للغرافسات نيفو 2 كيكونوا عندك لي سبيسيفيكاسيون تكنيك. باغ اكزومبل دابا الغرافسات هذا غادي نردوه نيفو 2، دونك كتكون عندنا ليطاب انيسيال هي لا ميم كتبقى، هنا بوطون مارش نورمالمون غادي نديرو ام بوطون مارش، السامبول ديالو كنسامبوليزيوه ب ام، اي لا بوتوي اي سور لو تابي، لا بوتوي اي سور لو تابي. دونك شكون اللي ديتيكتا لا بوتوي هو ستا فان دو كورس، فان دو كورس نيميرو 1 ديجا مونسيونيناه، فان دو كورس 1. بالنسبه ليطاب 1 associé à l'action avancer le tapis. Donc avancer le tapis, شكون اللي غادي avancer le tapis هو واحد الموتور. دونك الموتور اللي عندنا هنايا هو هذا موتور، هذا هو الموتور اللي عندنا. دونك هنا سيت ان ديماراج ديريكت، باينه هو ديماراج ديريكت، من الموتور كديرو ديماراج ديريكت ديالو، لأن الطابي نورمالمون غادي يمشي فواحد لو سونس واحد. دونك هذا هو ديماراج ديريكت. دونك عندنا هذا هو لي كونتاكت ديال الكونتاكتور هما هادو سير في لا رياليتي هما هادو 1 2 3 4 5 et 6. دونك هنا عندنا لي كونتاكت 1 2 3 4 5 et 6. دونك شكون اللي بقى لنا؟ بقات لنا لا بوبين، لا بوبين هادو هما لي بور ديالها، لي بور ديال لا بوبين هما هادو، لي بور ديال لا بوبين هذا A1 هذا A2. هذا هو الكونتاكتور فيه 6 هما 8 ديال لي كونتاكت نورمالمون. هاد الواحد هذا نورمالمون في هاد الساعه ما نستعملوش في لوطومات، ما غاديش نخدموه. هاد الكونتاكت هذا اللي عندنا هنايا هذا وهذا كنستعملو ملي كان عندنا كنديرو الكابلاج، يعني في السيركوي كوموند غنستعملوه. اما في هاد الحاله دابا ملي نستعملو لوطومات ما غنستعملوش هاد لي بور هاد 13 14 ما نستعملوهمش، لي بور 13 اي بور 14 ما غنستعملوهمش. اما بالنسبه للكابلاج كنستعملوهم، هذا هو اللي كديرو به لو مانتيان. في هاد الحاله دابا غادي نخدمو غير لي كونتاكتور هادو غادي يكونو في السيركوي دو بويسونس. هذا هو السيركوي، هذا السيركوي دو بويسونس. سيركوي دو بويسونس هو هذا. سيركوي دو كوموند دابا غادي ديرو لنا لوطومات، لوطومات غادي دير لنا سيركوي دو كوموند، ما غاديش نديروه بالكابلاج نورمالمون، غادي يكون سو فورم دو بروغرام، ولكن غنديرو بروغرام ولكن ضروري خصنا نروليو هاد لا بوبين هادي، خصنا نروليوها ضروري، خصنا نروليو هاد لا بوبين مع لوطومات بروغرامات. دونك عندنا هنا هادو هما لي سورتي، الانترفاس دو سورتي هادي هي انترفاس دو سورتي، وعندنا هنايا الانترفاس دونطري هي هادي انترفاس دونطري. انترفاس دو سورتي انترفاس دونطري. دونك الحاجه اللي هي سورتي غادي نروليوها مع الانترفاس سورتي، الحاجه اللي هي اونطري غادي نديروها مع الانترفاس دونطري. بحال دابا باغ اكزومبل الكلافي ديال لوطومات، الكلافي ديال البيسي سيت اون اونطري، لا سوري سيت اون اونطري، كنقيسوها بيدينا، شي حاجه اللي غادي نتحكمو فيها حنا بيدينا. بحال دابا ليكرون
سي اون سورتي لان ما عندنا ما نموديفيو السورتي ديال البيسي كتشوف فيها كتشوف دونك هي اللي كتخرج لك لانفورماسيون. اما انت الا دخلتي لانفورماسيون سي اون اونطري، الا خرجت عندك لانفورماسيون هذيك سي اون سورتي. باغ اكزومبل هاد الكونتاكتور هاد لابوبين هادي نقدر ندير لها شي حاجه ما نقدرش، دونك لوطومات هي اللي غادي دوز لادو. دونك انا نورمالمون انا خصني نكابليها ضروري خصني ندير الكابلاج ديالها. دونك هذا خصني ندير ليها 0 فولت، وهنا خصني ندير ليها مع لونطري نيميرو باغ اكزومبل هي لونطري نيميرو 0 روليت. هذا هو الكابلاج ديال لا بوبين. دونك لا بوبين A1 و A2 وهذا A1 عندي A1 وانا عندي A2. كما عندي دو بور وعندي 6 دي بور، دونك هما 6 خدمناهم هنايا سيركو دو بويسونس. دو بور غادي نخدمهم، هادي دو بور غادي نخدمهم مع لوطومات، غادي نروليهم مع لوطومات. بالنسبه للبوطون مارش، بوطون مارش هذا غادي نروليو مع لونطري، خصني نروليه مع لونطري هنا. مع لونطري نيميرو 0. دونك هنا غادي نرولي هذا معاه. لو بور الاخر خصني نروليه مع 24 فولت، خصني نروليه مع 24 فولت. دونك هذا هو الكابلاج ديال لوطومات. عندي بوطون بوسوار وعندي بوبين. دونك اون فوا غادي نابوي البوطون بوسوار ما يوقع والو، ما تيكسيتاش لا بوبين، خصني حتى ندير البروغرام ديالي. الا ما درتش البروغرام ما غيوقع حتى شي حاجه. لوطومات ضروري كيخصها واحد البروغرام. البروغرام اللي غادي نديرو هو داك الكرافسات اللي كنصاوب. دونك نورمالمون دابا هاد لا بوبين هي هادي. دونك انا دابا فاش غادي نكتب تما شنو غادي نكتب؟ نكتب KMA. الا باغي نخدم الموتور ديال الطابي دونك خصني نكتب في لاكسيون اسوسيي ليطاب 2 غادي ندير فيها KMA. دونك اون فوا هاد KMA هو تيكسيتات لا بوبين غادي تخرج لهنايا واحد 5 فولت وليني او نيفو دو لانترفاس هنايا. فهاد لانترفاس هنا غادي ترونسفورميها ل 24 فولت. دونك هاد 24 فولت غادي تاتاكي لي البورن A1 وهذا ديجا راه في الزيرو. دونك لا بوبين سيكسيت، اللي تيكسيتات لا بوبين غادي تعطي واحد لو شون مانيتيك غادي يجرنا هاد الكونتاك يسدهم، سد هذا وهذا وهذا. دونك الموتور غادي يخدم. دونك دابا لاكسيون غنديرو فيها الكونتاكتور اللي غادي يخدم لي الموتور. دونك دابا بغينا ترونسفورمي هاد الكرافسات نيفو 1 وواحد الكرافسات نيفو 2. دونك هنا بلاصه افونسي لو طابي غادي نكتب هنا KM 1. دونك الكونتاكتور اللي مسؤول على لافونسمون ديال الطابي هو KM 1. ما نكتبش موتور ولا غادي ندير KM 1. دونك اون فوا غادي نخدم KM 1 الموتور غادي يخدم. دونك بالنسبه لابوتوي اي طون بوزيسيون رومبليساج، يعني راه الفان دو كورس 2 هو اللي مسؤول على لابوتوي اي اون بوزيسيون دو رومبليساج. يا كابتور دو بريزونس 2 هو اللي مسؤول على دونك غادي نديرو اف سي فان كورس 2 هو الفان كورس دو بريزونس ديال البوتوي. دونك بالنسبه ليطاب 2 اسوسي à l'action remplir la bouteille. دونك هنا remplir la bouteille دائما كيكون عندنا ديستريبيوتور، كتكون عندنا الالكتروفان هي اللي مسؤوله على الرومبليساج. سي اون فان وفان كنخدموها سيستيم كتكون عندنا نورمالمون الكتروفان يا اما الكتريك ولا بنوماتيك سا ديبون. دونك هنا كنديرو لا او في ار الكتروفان دو رومبليساج. الكتروفان السامبول ديالها دونك تا هي سي اون بوبين فيها A1 A2 تا هي سي اون بوبين. دونك اون فوا تيكسيتات هاد لا بوبين كتحل واحد الطريق، واحد بحال
وكيدور. دونك انا كنديرو لا كوموند هنا الكتريك، دونك غادي نعطيوها لا كوموند هنا حتى هي الكتروفا خصها نبروشيوها مع لوطومات. ضروري خصك تبرونشيها مع لوطومات باش ملي دير البروغرام كلشي كيخدم على حساب داكشي اللي البروغرام اللي كتبتي. دونك هنايا بوتوي اي رومبلي. شكون هو اللي يبين لنا بلي بوتوي اي رومبلي؟ هو الكابتور دو نيفو. ولدي على هنا. دونك غادي ندير كابتور، ندير هنا سي كابتور دو نيفو سي ان. دونك اون فوا الكابتور دو نيفو علم بلي لابوتوي راه عمرات، دونك غادي نرجعو ليطاب اون. يبقى السيستم كيخدم دايما بهاد الطريقة. هنا نورمالمون راه كاين واحد الغلط، نورمالمون خصني نرجع ليطاب انيسيال، ديالي، نولي نبرك على ام وتكون عندي بريزونس ديال البوتوي عاد باش السيستم يمكن يخدم. هنا راه قبيله كان واحد ديفو هنايا غلط، هنايا راه كان غلط، هنايا نورمالمون خصو ميكونش عندي هنايا سورجا السيستم ليطاب انيسيال ضروري. مرديتش البال قبيله. هادي ليزون اوريونتي، خص ضروري السيستم يرجع لنا ليطاب انيسيال.